الفيديو ان شاء الله غنكملوا على التصحيح ديال التمرين اللي تناولناه في الفيديو الاول. كنت عطيتكم هنا فونكسيون بولينوميال دو دوزيام دوغري اللي كتكتب على شكل x كاري بلس 6x بلس 5. جاوبنا على السؤال الاول اللي هو étudier les variations de f sur r. دابا غنجاوبوا على السؤال الثاني اللي هو déterminer les coordonnées des points d'intersection entre la courbe représentative de f et la droite d d'équation y égale à 1 sur 2 x moins 2. هذا السؤال غنجاوبوا عليه بجوج ديال الطرق. الطريقه اللي هي جبريه دونك اون سوليسيون الجبريك وغنشوفوا اون سوليسيون جيومتريك. Déterminons l'intersection. Donc, هذا الرمز ديال l'intersection. L'intersection ديال CF avec la droite D. Avec D بطبيعة الحال on a D. L'équation réduite ديال هذا الدروات كتكتب على شكل y égale 1 sur 2x moins 2. Avec 1 sur 2 هو le coefficient du vecteur وعندك moins 2 هو l'ordonnée à l'origine. Donc هذه c'est une équation réduite ديال la droite D. يعني بصفة عامة حنا كنتكلموا على une droite affine. بالنسبة لا solution algébrique on prend x, donc soit x appartenant à r, résolvons l'équation f de x égale à y. Donc غنحلوا هاد المعادلة هادي. Donc pour obtenir l'intersection ديال la droite D avec CF, la courbe ديال f, il suffit de résoudre l'équation f de x égale à y. شنو هي f de x؟ هي x carré plus 6x plus 5 y égale à 1 sur 2 x moins 2. Donc هنا كندوزو هاد moins 2 لهاد الطرف وكذلك 1 sur 2 x غنحصلو على x carré plus 11 sur 2 x plus 7. Donc 5 plus 2 هي 7. هنا 6x moins 1 sur 2 x هي 11 sur 2 x. هنا باش نبسطو شويه الكالكول يعني باش نلقاو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون غنضربو هنا في جوج طرفين. دونك غنحصل على 2x كاري بلس 11x بلس 14 إيكالا 0. دونك في هاد الحالة غنحسبو لو ديسكريمينون دلتا باش ممكن اننا نلقاو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. on va calculer delta. On a delta égale b carré moins 4ac اللي هي 11 كاري moins 4 fois 2 fois 14. دونك هنا اشنو هو بي بالنسبه لينا هو 11 وشنو هو ا هو 2 وشنو هو سي هو 14. دونك 11 au carré هي 121. هنا 4 fois 2 هي 8 8 fois 14 هي 112. دونك 121 moins 112 غنحصلوا على 9. كوم فو سافي انه الا كان عندنا دلتا ستريكتومون بوزيتيف في هذا لو كا كنسميو ان ليكواسيون ادمي دو سوليسيون ريال ديستانكت. إلا كان دلتا ستريكتومون بوزيتيف بالنسبة للإيكواسيون دوزيام دوغري راه كيكون عندي هاد لو كا ليكواسيون ادمي دو سوليسيون ريال ديستانكت. إلا كان دلتا إيكال زيرو عندك اون سول سوليسيون اونيك. وإلا كان دلتا انفيريور ستريكتومون زيرو بالنسبة لي سوليسيون دون ار بيان سور راه في هاد لو كا ليكواسيون نادمي با دو سوليسيون. دونك لي دو سوليسيون شنو هما؟ دونك x1 هو موان بي موان راسين دلتا سور 2a. دونك هي موان 11 موان راسين 9 sur 2 fois 2. x2 هي moins 11 plus racine 9 sur 2 fois 2. donc عندنا هنا moins 11 moins 3 sur 4 هي moins 14 sur 4. وعندنا x2 هي moins 11 plus 3 sur 4 هي moins 8 sur 4. donc عندنا نستنتجو شنو؟ ان x1 هي moins 7 sur 2 و x2 هي moins 2. donc l'ensemble solution بالنسبة لهاد l'équation هي moins 7 sur 2 و moins 2. يعني l'intersection ديال CF avec la droite D récompte les points d'abscisse moins 7 sur 2 et moins 2. Donc هنا باش نريزوميو هادشي كامل غنديرو CF inter D égale 2 points. يعني كنحصلو على 2 points لي كوردوني ديالهم هما moins 7 sur 2 moins 15 sur 4 اللي هي moins 3,5 moins 3,75. وعندنا تاني B دو كوردوني moins 2 moins 3. هادو هما لي بوين دانترسيكسيون يعني نقط التقاطع ديال المنحنى اللي عندنا ديال اف مع المستقيم دي. يعني حصلنا عليهم بالطريقه اللي هي جبريه. نوتيليزي اون سوليسيون كي هي الجبري. دابا غنشوفو اون سوليسيون جيومتريك.
غنستعملو بطبيعة الحال في هذا لو كا غنستعملو واحد برنامج ديال جيوجيبرا واحد بروغرام ديال جيوجيبرا en utilisant GeoGebra on aura la figure suivante. في GeoGebra كنحطوا لا فونكسيون بطبيعة الحال اللي عندنا ديال لا فونكسيون يعني ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون وكنديروا ليكسبرسيون ديال لا droite اللي عندنا وكنديروا لا ريبريزونطاسيون ديريكتومون. إذا في هذا لو كا إذا لاحظتوا مزيان أنه ملي جينا نديروا يعني لا droite ودرنا لا كورب ديال اف لقينا انه لا droite كوب لا كورب اون دو بوين يعني كوب لا كورب اون بوين ا اي اون بوين بي. لقينا ان لي بوين اللي لقينا نيت اصلا جيومتريكمون هما نفس لي بوين اللي لقينا ديجا يعني الجبريكمون. عندك ا دو كوردوني -3,5 اللي هي نيت -7/2 وعندك ثاني -3,75 اللي هي -15/4 وعندك ثاني بي ها هي بي دو كوردوني -2 -3. هادو هما لي بوين دانترسيكسيون ديال سي اف افيك لا droite affine اللي هي دي. droite affine بطبيعة الحال ne passe pas par l'origine. لاحظتوا لان ما كتكتبش على اشكال اكس ولا ما كتكتب على اشكال اكس بلس يعني ليكواسيون ريدويت ديالها كتكتب على اشكال اكس بلس بي. بالنسبه لهاد يعني السي اف فهو كما قلنا ان هاد لا فونكسيون اللي هي سي اون فونكسيون بولينوميال دوزيام دوغري لا ريبريزونطاسيون ديالها كتكون سو لا فورم دان بارابول سواء كيكون بارابول ديريجي فيغ لو هو ولا ديريجي فيغ لو با. في هاد لو كا عندنا ديريجي فيغ لو هو لان اصلا عندنا كما قلنا ان ا الي ستريكتومون بوزيتيف ولا كان ديريجي فيغ لو با راه كيكون عندنا ا الي ستريكتومون بطبيعة الحال نيجاتيف. هادو هما لي دو كا اللي عندكم بالنسبه للبارابول. لو سومي دونك لو سومي عندنا هو لو بوين جي دو كوردوني -3 -4 اللي كنشوف ليه اصلا في طابلو دو فارياسيون. غندير شي حوايج هنا بالنسبه للانترسيكسيون ديال لا كورب افيك لاكس دي زابسيس. il suffit اننا نديرو يعني لا سوليسيون ديال ليكواسيون اف لي اكس ايغالا 0. دونك الا درنا اف لي اكس ايغالا 0 كنلقاو كما قلنا هنا لانترسيكسيون ديال بوغ étudier لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لي دو زاكس. مثلا عندنا بنشوفوا لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي زابسيس دونك غادي نحلوا المعادله اللي هي اف لي اكس ايغالا 0. وهنا اصلا البروغرام راه عاونا باش نلقاو لي دو بوين ديريكتومون. دونك يعني لا سوليسيون ديال ليكواسيون x carré plus 6x plus 5 égale à 0 غتلقاو بطبيعة الحال دو سوليسيون اللي هي -1 و -5. دونك عندنا دو بوين هنا اللي كيمثل لي لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي زابسيس اللي هي البوين او دو كوردوني -5 0 و لو بوين سي دو كوردوني -1 0. بقى لينا دابا نشوفو لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي زوردوني دونك هنا كما قلنا لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي زوردوني. دونك غادي نلقاو هنا غادي نحسبوا ليماج ديال 0. الا حسبنا ليماج ديال 0 غنلقاو 5. دونك عندنا لانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي زوردوني هو لو بوين اف دو كوردوني 0.5. دونك فينالمون الا لاحظتوا انه هنا كنلخصوا جميع هادشي اللي قلنا في السؤال الثاني يعني لا سوليسيون جيومتريك كتكون واضحه وباينه باش اننا نوصلوا يعني لا سوليسيون دي مانيير سامبل. في حالتي الا كان مثلا لانترسيكسيون مع يعني كنقولوا على لانترسيكسيون ديال دي مع سي اف ولونسومبل فيد دونك ما غيكون عندنا حتى بوين. يعني مثلا ما غيقدر يكون هاد لا دغوات تقدر تكون تحت هاد السي اف ماشي بالضروره على حسب ليكواسيون اللي درنا قبيله واش ادمي اون سوليسيون ولا لا. ولا تقدر تكون اون سول بوين يعني غيكون هاد لا دغوات غتكون طونجونت لهاد السي اف اللي عندنا هنا. دونك عندك على حساب ليكواسيون اللي كنا درنا قبيله اللي هي اف اكس ايكال اي واش ادمي اون سوليسيون ولا لا. كانت ادمي دو سوليسيون دونك عندنا دو بوين عندك اون سول سوليسيون عندك ان سول بوين
n'admet pas de solution, donc l'intersection غتكون هي l'ensemble. وفي هذا لو كا ما غاديش كاع اصلا la droite D غادي تقطع السالب. Finalement, je vous souhaite bonne chance ان شاء الله. وان شاء الله غادي الا كان شي استفسارات ولا شي حاجه ممكن تضيفوها في الكومونتير تحت ديال الفيديو.